السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عندي كاملين. ايش واش مرحبا بكم. هانتوما اجي جلسوا حدايا نحليو بطميرات ونعاود لكم حكاية من الحكايات الغابرين اللي معاها غتضحكوا وتبكيو، وإلا سمعتوا وتمعنتوا في الحكاية منها غادي تديو العبرة والغاية. كانوا يا ما كان في سالف العصر والاوان، كان العمى يتخطى الحيطان، وكان الشيخ يقطع الويدان، وكانت الريشة تقهر الميزان، والعرصه تغدي القبيلة وتزيد حتى الجيران. حتى كانت لاله مبروكه بنت الدباغ مسعود، كانت بنت مسراره قوية ورزينه، وكانت معروفة بلونها السمر الحنطي اللي كان تيخلي صبيان وصبيات القبيلة عليها يتنمروا وفيها يشدوا الغا والحديد. وهذا الشيء من طبيعة الحال ما كانش تعجب مبروكه، وكان تيخليها ديما منوضه صداع في القبيلة. ايوا يا سيدي، وفي يوم من الايام مبروكه لجنب الواد مشات، ومع صبيات القبيلة الناب قرقبات وكساتها صبنات وغسلات، وملي سالات بدات تعاود طريفها لصبيات القبيلة وتغوت باعلى صوت حتى صوتها جاب الاخر ديال الواد. وما عرفاتش بلي بين الشجرات مخبي ولد عمها مبروك اللي كان ديما يحس ويدور عليها، وكانت هي وياه كيلمش مع الفار. اشوفوا يا البنات، راه ما جات لا بشطاح لا برديح، جات غا بالسعد المليح. انا يا اختي سعدي طايح والزهر ما عندي، نغرس التفاح ويخرج لي هندي. عندكم الصحة البنات، الا عطاتك ليان نارك في الماء تقدي، ولا خانك السعد انت تلم وهو يدي. فين الزين في الاخر يجبوك بالمناخر. عاوتاني انت يا بويريك فين ما نمشي لقاك مقابلني، مازال ما بغا يعرفوا عليك الله من هاد البلاد ديال الشجر. ولكن بالحق قالوها سيدنا الولا اللي فيه شي طبيعة عمرو البيعة. انا مجمع النساء علاش تخبى وطل؟ نطلع عليك على زينك. بصح راه قالوا سيدنا الولا الزين يحشم على زين والخيب الله هدى الله. الخيب الله هدى الله ياك. واخ اش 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 انا ما بيش نجي في ولا ابعد البنات عاود. وراه غادا تجيني برا اكو قسمتها على 4 بحق عندها الزهر. يلا باش نبقى اخرى ندخل سوق العيالات وباش نوراك الخيب الله هدى الله. مشاو مبروك لخيمتهم ولقاو مو وباه مجمعين على واحد العصيده وياكلوا، حتى شافوه في ديك الحالة ناط موقزات من بلاصتها وقالت ليه مبروكه قد خسارة ربي عطاها لا فرصة. وانت مالك تاني يا المسخوط؟ شكون خلا ضربوك؟ شكون من غيرها؟ وانت نطق شكون دار فيك هاد الحالة؟ راه تجيني برا وما تنبيش نجي فيها يديا، نولي شماته في الدوار يقول لك مبروك ضرب وليا. شكون دابا انت ماشي شفايه وانت بعد من الدنيا، انت تبع من قنت القنت. فينا هو مبروك، قلبوا على مبروكه تما تلقاو مبروك. راه حنا اللي ردتنا شفايه قدام العادي والبادي. هادشي على الحد زاد، وانت شوف لي شي حل ولا نخويو البلاد. وانت سير المسخوط خصني وجهك، خلينا نهضر مع امك واحد جوج كلمات وانت سير تحمصص فيا. انا بان ليا نهضر مع خويا ونطلبوا يد الدريه ونسدروا علينا هاد الفضايح. ويلي يا الراجل، واش هي ما تشوف فيه هو ما يشوف فيها وباغي يتزوجها؟ كيفاش ليها؟ ويا هاد المرة راه الدري عينو فيها وكنا باغي هكا ما يطل تبع من قنت القنت. غدا ان شاء الله غنمشي نهضر مع خويا ولد امي وبويا، هو اللي غادي يفهمني وهاد الشيء سدو عليا. ايوا الحصول يصبح ويفتح، نوض ناس يا الراجل تنغدا ان شاء الله وشوف اش بيقول لك خوك. وهكذا كان السي ابراهيم بوت مبروك ناض في السرويه وقصد المصلى، وبعد صلاة الفجر جبد الموضوع مع خوه. مبروكات خلع فيا ركبيه يا لطيف. دايرة ولد بويا وصبح منور مع راساتك. وين هو طريقك اخويا؟ وما كاين ما نخبي عليك اخويا، راني جيت طالب راغب في يد بنتك مبروكه لولدي مبروك. بنتي لولدك؟ واش عارف راسك اش ساير تقول ولا غا ساير تدخل وتخرج عليا في الهضرة مع هاد الفجر؟ لا اخويا راني واعي بكلامي وطالب راغب في لاله مبروك سيدي ولدي مبروك. لا لا تيبان لي هدرت. لا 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 ما هدرت ما والو. هادي راه جوج سواق وانا مقبلهم وتنشوفهم ديما مغنيين، ولكن واحد. راه ما تيفوت الاخر، هما براسهم كاع ما في راسهم راه سبب هاد الغنان هو ديك المحبة الكاملة في قلوبهم. اخوي راني ما مقش بالوالو في هاد الهضرة اللي سير تقول، ولكن انت كبر مني، وكيف تيقولوا اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة. انا نمشي نهضر مع بنتي واللي قالت لي رد عليك الخبار، بغاتو تبارك الله، ما باتوش ما عندي ما ندير. وهذا هو كلامي معقول. فارقوا الخوت وكل صديق بشغالو. وفي العشويه السي مسعود لخيمتو رجع ومع بنتو ومرتو هضر. مبروكه مبروكه. نعم ابا. عيطوا لامك واجيو لهنايا، عندي ما نقول لكم. ما كاين ما نخبي عليكم. اليوم اخويا راه جا طالب راغب في يد بنتي مبروكه لولدو مبروك. انت شوري على المرا، راه مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرق، وزيدون مازال ما ردت خبار. نشوف بعدا راهي مبروكه ونتشاور. ايوا يا الراجل، غير الا ما بغيتي تفهم البنت راها باغا. لا لا نسمعها من فمها. ايوا بنتي اش قلتي؟ اللي درتيها با انا معاك، الراي رايك والشوار شوارك، ولا كلمة فوق كلمتك. الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. والله الا وافقات وطن خويا عنده الحق. وهكذا كان الغد ليه السي مسعود وبات مبروكه بشر خوه باللي بنتو قابله، وبات مبروك ما قداتو فرحه، مشى لخيمتو في الحين يبشر ولدو ومرتو في الخبر الزين. قناوية من دمي حصلتني في الشبكة. وفاطمة وبويريك وانتوما فينكم؟ وانت مالك اش كاين؟ وبالخير لالا طم، راه بنت خويا مبروكه قبلات بلا بيجي الولد. البنت قبلات ولا بلاش، دي سيد الرجال ومن عقلو توزنو العقول. بركة من البيت وخلينا فرحانين بهذا النهار الزين. وسيري شوفي الا عندك شي حنين يقد معاك لوليمه، راه الفرح فرحين، هذا ولدي وبنت خويا. وها ادي حليوات عمرت مرات. لالا فاطمة ضرباتها بواحد التزغريته من خيمتها لخيمة جارتها، وطبقت ما قال ليها زمانها. وفي القبيلة علام الفرح تهزات، وبزواج السي مبروك ولا لا مبروكه سعدات. مبروك مبروكة معشوق ومعشوقة. العرس كمل وحل الوقت باش السي مبروك يروح لالا مبروكه لخيمتو. ومبروكه اول مرة تبات برا خيمتهم، دورت عينيها في المكان وطاح عليها الضيم. مبروكة يا بنت عمي انا نحبك كيف امي. ما تبكيش مبروكه، دابا انت راه مرتي وانا راه راجلك، وانت راه مني وفيا، والخيمه راه خيمتك، وعمرني ما كنت مبروكه. ضحكتيني الله يعطيك الخير، عمرني سمعتك تقول شي كلمة زينة. ياك؟ وعلاش تزوجتي بيا؟ باش نعاود لك التراب. ماشي مشكل، غير عاوديهم، المهم راكم مرطي. ما عرفتكش ربي ريك. لا لا هادشي بزاف عليا، انت بحال واكل شي حاجة ولا شارب شي حاجة. مازال مبارك. ايوا طفاو القنادل نعسو، والغد ليه مات مبروك في الكشينه حتى كتسمع الغوات والغنان، مشات تجري تشوف اش كاين. وانتم اش كاين تما مالكم؟ والو امي، كنت ناعس فقت قطعه تغوت بحال شي هبيله. خالتي راه نطلقت داكشي من ديك الحدايه وتخلعت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عجبك الحال؟ انت شوهتينا مع الوالدة. سوقك هذاك، بقى حتى تخلع ولا؟ ايوا يا سيدي، دازو الايام والايام، مبروك مبروكه، نهار محنين وجوج مغنين، ولكن مع الوقت بدا غنانهم ينقص، وولدوا وليداتهم وقوة المودة بيناتهم. وكيف تيقول المثل، لا محبة لا من بعد عداوة. واليوم مبروك ما يدوز مبروكه، ولات هي الري والشوار. ومبروكه كذلك دايرة العز لمولا خيمتها، ولا كلمة فوق كلمته ولا شوار فوق شوار، وبالعكس ولا تتضرب بهم المثل كيف كانوا وكيف صاروا. ومن هنا نتعلموا عمرنا ما نحكموا على الناس من هضرتهم وتصرفاتهم، حيتاش القلوب عالم بهم غير مولاهم. يعني اللي ضحك لك راه ماشي تيبغيك، واللي غبش فيك راه ماشي ما حاملكش. هذه هي الحياة، عالم بها غير مولاها. حسنوا الظن في الله سبحانه وتعالى وعيشوا في سلم وسلام، وكما جات خليها تجي. وهذه هي حكايتي، مشات من واد لواد وانا بقيت مع ولاد الجواد. ايوا سمعوني يا ضيوفي العزاز، راكم عزاز وغاليين، نتوما جيتوني وانا رحبت بكم، ودابا ما عليكم الا ديروا الصواب وتبركوا على هاد البطانة الحمراء حتى يبان الناقوس. وإلا عجبتكم ضيافتي وركوا هك، وإلا ما عجبتكمش نتوما وجهكم دوزو بخير.